السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو ان شاء الله لا كودومينونس في المونوهيبريديزم. دونك لي فيديو اللي قبل كانت فيهم لا دومينونس كومبليت، وهنا غادي نديرو لا كودومينونس ولا لا دومينونس بارسيال. دونك لا ميم شوز، عندنا دي بارون نوار، اون لو كرواز ان بارون نوار مع اون مير ولا بلونج، غتعطينا لا ديسوندونس اف ان 100% غري. دونك شنو الفرق هنايا؟ في لا دومينونس كومبليت كنشوفو باغ اكزومبل نوار فوا اون لو كروز افيك اون بلونش كيعطينا نوار ولا بلونش، يكون واحد دومينو اللي كيبان في الاف ان. هنا عندنا اباريسيون ديال واحد لو نوفو كاركتير اللي هو لا كولور غري. دونك عندنا اف ان 100% غري. دونك هذا ما كان لا في بلونش لا في نوار، دونك اباريسيون دان نوفو كاركتير. صافي. بالنسبه لانتربريتاسيون لا ميم شوز. دونك بحال لا دومينونس كومبليت، غير هنا نزيدو واحد لا فراز. المهم كنقولو on étudie un seul caractère, il s'agit de la monohybridisme. F1 est homogène, donc tous les individus sont gris. Donc, vérification de la première loi de Mendel, يعني les parents sont de lignée pure ولا de race pure، يعني سلالة نقية. وهنا غادي نزيدو هاد لا فراس في لا كودومينونس، يعني apparition d'un caractère intermédiaire nouveau. Il s'agit de la codominance، يعني codominance. وهنا كنديرو لا لي ريسبونسابل، ندير لا دومينونس و بليتو لا كودومينونس. لا لي ريسبونسابل دو لا كولور نوار عطيناه ان كاملين ماجيسكول، دونك هنا كاملين كيدومينيو. كو هي يعني كيشتركوا لا دومينونس. ولا لي ريسبونسابل دو لا كولور بلونش هو بي. دونك والكغي غادي يكون عندنا ما بين هاد الكروموزوم مع هاد الكروموزوم، يعني يكون ان بي. بالنسبه هادي لانتربريتاسيون كروموزوميك انا كتبتها لكم هنايا، باردون، باينه. لانتربريتاسيون كروموزوميك عندنا دائما كيف ما قلت لكم، عندنا باغ اكزومبل واحد البارون، واحد لو بير اللي هو نوار مع اون مير بلونش، عطانا ان جينوتيب اللي هو هكا. دونك عطانا اف ان، حيت حنا وشنو عرفنا من لي دوني، عندنا اف ان هوموجين، لا ديسوندونس هوموجين. دونك هادو يكون دو ليني بيغ، يعني يكونوا هوموزيكوت. دونك هنايا نوار بلونش، درنا لهم لي غاميت، شنو يعطينا 100% هذا حيت بحال بحال، و 100% من البلونش. والاف ان تاخد واحد من هنا وواحد من هنا من بي. دونك عندنا غادي يكون عندنا على هذا الشكل، غادي تكون عندنا اف ان هكا. ان بي هي اللي كتعطينا لا كولور غري، دونك 100% غري. صافي. من بعد غادي نديرو دو كروازمون، نديرو اف ان ونديرو ان تيست كروس. اف ان ريزولطا اللي عطانا شنو هي؟ غادي نجيو نكتبو ان بي تكتبو ضروري جينوتيب، انا غير باش نربحو شويه الوقت. دونك ان بي غادي نكتبو الجينوتيب ديالي اللي هو ان و بي و ان و لو كروز افيك ان بي. دونك لي غاميت يعطينا 50% ديال ان و 50% ديال بي، و 50% ديال ان هنايا ديال هادي، اي 50% ديال بي. دونك هنا غادي ندير ان ايشيكي. نقدر باغ اكزومبل نشر ندير هادي مع هادي وهادي مع هادي وهادي عاوتاني مع هادي وهادي مع هادي، ولكن من الاحسن ندير ان ايشيكي، واحد الطابلو هكا سي سامبل، وندير باغ اكزومبل 50% اللي هي واحد على جوج. نجي نكتب هاد لي غاميت هنايا وهاد لي غاميت هنا هاد لا كولون. دونك 50% اللي هي واحد على جوج ان دومي ان و ان دومي بي، وهنا ان دومي ان دومي بي. شنو يعطينا هذا؟ ان دومي في ان دومي هي ان سور 4 ان اللي هو كنمثلوه جينوتيب المظهر الخارجي هو ان. هنا لا ميم شوز ان سور 4 ان بي اللي هي هذه هي غري، دونك هذه نوار. وعندنا ان سور 4 لا ميم شوز ان بي اللي هي غري. دائما نديرو لو جينوتيب لا بلوتو لو فينوتيب اونتر بارونتيز. وهنا ان سور 4 بي اللي هي، اسمحوا لي، اللي هي بي بلونش.
دونك شنو عطانا في لي ريزولطا؟ عطانا الكغي عندنا جوج، دونك 2 سور 4 اللي هي ان دومي. 2 سور 4 هي واحد على جوج. عندنا باغ اكزومبل الا كنا كنديرو لي غا، عطونا دي غا كي سون غري غريز ولا غري على حساب. وهنا عندنا ان سور 4، دونك هادو هادي وهادي حسبناها ان سور 4 هي 2 سور 4 هي ان دومي غري يعني 50%. وهنا 25% ديال هادو النوار، و 1 سور 4 ديال لي بلونش 25% تاعهم. دونك دائما لي ريزولطا في لا كودومينونس كتكون هكا بهاد لا فاصون. دائما تلقاو ملي تلقاو لي ريزولطا بحال هكا، يقدر باغ اكزومبل يعطوكم دي شيفر، باغ اكزومبل يعطيك عندنا 5 من هنا، وعندنا باغ اكزومبل 2 ولا 3 من هنا ولا 3 من هنا، ولا يعطيك باغ اكزومبل منا 50 ومنا 25 في التوتال 100. ولا بغينا نحسبوا لو بورسونتاج ديالهم، باغ اكزومبل عطاك باغ اكزومبل 5 هادو كري، وهادو 2 وهادو 2 وهادو 3 باغ اكزومبل. شنو غدير؟ غدير 5 سوغ لو توتال ديالهم. 5 زائد 2 زائد 3 هي 10 فوا 100. دونك غادي تخرج لك بورسونتاج هي 50% باغ اكزومبل. 50% هي هادي، 5 في 10 هي 50%. صافي. من بعد نديرو لو دوزيام تيست، نديرو غير هنايا تيست دو كروس. تيست كروس قلنا لانتيغي ديالو باش نعرفو لو جينوتيب ديال ان دومينو ديال لو كاركتير دومينو. كيكون عندنا واحد لو جينوتيب لي انكوني فوا on le croise avec دائما ان ريسيسيف. دونك لو ريسيسيف هنا في هاد الحالة تيست كروس ما نديروش، حيت ما عندنا لا كودومينونس. تيست كروس دائما كيكون مع ان ريسيسيف. دونك في هاد الحالة تكون عندنا هي اف ان اف ان. حنا ما عندناش ان ريسيسيف هنايا، كلشي كيدوميني. نتمنى تكون الفكرة وصلت، وان شاء الله تفهموا هاد لا كودومينونس. وغادي ندير لكم ان شاء الله من بعد الجين ليطال.